ما شاء الله شركة البريد اجتنا وعندنا جهاز الميجا لتنظيف النوزلات 6 ورقات ونص، اكثر جهاز عندنا حقق نسبه مبيعات لل GDI والعادي بان واحد، 6 ورقات ونص، جهاز الميجا لتنظيف النوزلات. لطلب اجهزة الميجا، ضمان لمدة سنه، تفريغ يدوي، اتصلوا بينا على الرقم 077 056 52 865. شركة لمعان وسام العراق، اربيل. ما شاء الله عندنا هذا الطرد مشكل كاوية فايبر كلاس مع جهاز ميجا وايضا جهاز فحص البلكات 20,000. وما شاء الله عدة طرود موجودة عندنا مرسلة. عندنا هنا جهاز الجيو لكشف الصبغ، جهاز الجيو لكشف الصبغ سعره 90 دولار واصل، يعني هو 85 دولار. جهاز الجيو الاصلي لكشف الصبغ، طبعا يجي بالمناسبة هو يجي داخل هذه الحقيبة، جهاز الجيو لكشف الصبغ. ما شاء الله عدة طرود وعدة طلبات عندنا من شركة لمعان الوسام. حياكم الله واهلا وسهلا بكم. العربانة الثانية هذه نفس اليوم، ما كفت العربانة الأولى، العربانة الثانية أيضا جهاز الميجا بقى لنا، وأيضا جهاز ماكسي برو. عندنا أحد الطرود هنا مشكلة بهذا الطرد. حياكم الله واهلا وسهلا بكم. لطلب الاجهزة اتصلوا بنا على الرقم 077 056 52 865، او رقمنا الثاني كورك 0750 7042 309. يعني الحمد لله مبيعاتنا لجهاز الميجا حاليا نلاحظ اليوم عندنا اربع طرود طالعه جهاز الميجا لتنظيف النوزلات. ما شاء الله كميات كلش كبيره، وبريدنا مستمر وبريد حلو لجميع المحافظات في العراق. حياكم الله جميعا واهلا وسهلا بكم.